السلام عليكم ورحمة الله وبركاته البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. الوصفه ديال اليوم هي كيكه بالشكلاط اللي كيحماقوا عليها الوليدات. غادي نصوبوها بابسط المكونات، كتجي ناجحه وبنينه، وغير جربوها معايا وغادي تصدق لكم ان شاء الله. غير تبعوا المراحل كامله وغتكون ناجحه معكم ان شاء الله. اولا غادي نبداو البنات، عندنا هنا 5 البيضات. ديما كنقول لكم على حسب المول ديالكم، فاذا كان المول صغير خليكم تكتفوا غير 3 ولا 4. انا حيت كندير المول كبير كندير 5. يلاه كيجيو هادو. غادي ندير نص زلافه. هاد الاغلبيه عندهم هاد النوع د الزيت، ما كاينش دير زلافه مغربيه عاديه نصها ديال سنيده. الا عندكم مول كبير، الا عندكم مول صغير كتفيو بكاس واحد. غادي نديرو هنا زلافه مع مراش ديال الماء مع 3 ساشي ديال الشكلاط غبره. نحركوه مزيان ما غير من الروبيني. هنا ديال الشكلاط وغادي نديرو نص زلافه ديال الزيت، زيت نباتيه بطبيعه الحال. غادي نخلط هاد المكونات وعاد نضيف الدقيق والخمارات. الدقيق غادي نقول لكم شحال خدا ليا بهاد العبار ديال هاد الزلافه ونرجع معكم. رجعت معكم البنات بعد ما زدت الدقيق الفورس. خدات ليا 2 زليف من هذوك العبار اللي درت. ها نتوما القوام ديالها كيفاش كيجي. تجي شويه ثقيله البنات، ما تجيش ناقصها دقيق باش ما تجيناش خفيفه بزاف. ثاني عاد في المرحله الاخرى كيف ما كنقول لكم هي الخمارات ما خصهمش يطحنوا معاها. حتى اللي كيطحن كيكه في الميكسور ما يديرش الخمارات معاهم حتى الاخر باش كدير المفعول ديالها. لا طحنات ما كتبقاش دير المفعول ديالها. غادي نحتاج غير 4 البنات ماشي 5. ديما كنقصو خماره على حسب البيض. درنا 3 كنديرو غير 2 خمارات. درنا 4 البيضات كنديرو غير 3 الخمارات. درنا 5 كنحتاجو 4 الخمارات. اخر مرحله هي الخمارات وسنحركهم غير بالماء بحال هكا. تقدروا تضيفوا شوكولاط حبيبات يجيو زوينين. انا غنخليهم حتى نزين بهم وغادي نشارك معكم واحد لاصوص اللي غادي نزينو بها في الاخر. صافي كناخذ المول ديالي كنهز دائما يدي الفوق باش داك الهواء كله كيخرج. والبنات كما كنقول لكم الفران يكون شاعل غير لتحت حتى تبدا تطلع الكيكه مزيان وتبان لينا قصاحت من الفوق. عاد نشعلو الفوق دقيقه ونص ولا 2 دقائق كاع ونطفيو عليه ونخليوه حتى يبرد تماما. عاد نجبدو الكيكه ديالنا. تلاقاو البنات ونشوفوا الشكل النهائي بعد ما نخرجوا من الفران. البنات قبل ما نوريكم الشكل النهائي ديال الكيكه ديالنا راه في الفران، غادي نوجدوا لها صوص باش غادي نسقيوها. غادي نحتاج 2 كيسان ديال الحليب
يكون بارد في الثلاجه. ثاني على حسب الذوق، انا غندير جوج اصلا، غنديرو مع الديسير يكون حلو. مكاينلاش نديرو السكر بزاف. غادي ناخذ شكاط غبره، جوج ساشي ديال شكاط غبره، نحرك مزيان. وغادي نزيد نشا، جوج معالق كبار ديال النشا ومع برتون. واخر حاجه هي هاد الديسير ديال الشكلاط، حتى كنديرهم فوق البوطه على نار مهيله ونبقى نحرك، ما كنزقاش من تحرك حتى كيبان ليا الخليط عقاد مزيان. نقدروا نزينوا به الكيك ديالنا ونخليوه حتى يبرد. ملي كنحيدوه من على البوطه كنزيدوا عليه الديسير ديال الشكلاط، كنحركو مزيان ونخليوه حتى يبرد. وملي نخرجوا الكيك ديالنا وتبرد حتى هي نزينوا بها. بنات صوص ديال الشوكولا بعد ما طفيت عليها، شوفوا كي كتجي عاقده. كنزيدوا عليها هاد الديسير ديال الشكلاط غير بشويه. هكا وغادي نخليوه تيبرد شويه، عاد نقدروا نديرو فوق الكيك ديالنا. هذا كيجي زوين، كنزينوا به حتى لي طارطوليت ولا طاخت كبيره ولا. شوفوا البنات كي كيجي صافي. نتسناو على الكيكه على ما نخرجوها من الفران ونزينوها وحنا معاكم. البنات هذا هو الشكل النهائي ديال الكيكه ديالي بعد ما كنخوي عليها ديك لاصوص ديال الشكلاط. فكتجي رائعه، كتجي منفوخه طالعه مزيان. كنخليوها حتى كتبرد تماما. نقدروا نديروها في الثلاجه، نقدروا نخليوها غير هكا تتشد راسها وتبرد مزيان، وكتجي زوينه للضياف ولا الوليدات، خصوصا الوليدات كيبغيو الشكلاط. تجي رائعه البنات، غير جربوها. المقادير اللي عطيتكم راهم مضبوطه وكتنجح معكم. حتى الا كنتو غديروها في اول مره غتجربوها غادي تصدق معكم ان شاء الله. نتمنى البنات تعجبكم الكيكه ديالي، وفي انتظار وصفه اخرى ان شاء الله. ما تنسونيش من لي لايك ومن ابوني الا باقي ما درتوهاش، ومن تفعيل الجرس الا حتى هو باقي ما درتوش باش يوصلكم الجديد ديالي ان شاء الله. كنشكركم بزاف البنات على المتابعه ديالكم، شكرا بزاف.